لو عندك علب صغيرة او قطرات زي دي وكنت بترميها، فعلا بتضيعي كنز حقيقي في بيتك. النهاردة هشارك معاكم حيل وتدبير منزلي عبقري بجد، هتغير حياتكم وهتوفر عليكم مجهود وفلوس كتير. مش بس القطرات، انا مجهزه لكم مجموعة من افكار تانية مذهلة لأول مرة هتشوفوها. بس قبل ما اقول لكم السلام عليكم واحلى تحية حب لاحلى متابعين، اتمنى تكونوا بخير. واول فكره معانا النهارده هنسمي ونصلي على الرسول مع بعض كده. لو عايزه تعصري ليمونه ما بتتعصرش معاكي بكل سهوله، هاتي المساكه بتاعه البطاطس والسمك والحاجات دي وعصري بيها، هتنزل معاكي ليمون كتير جدا وبكل سهوله بدون عصره. جربيها ولو عجبتك تصلي على النبي فيه وتعالى. تاني فكرة ان شاء الله كده هتجيب. والفكرة اللي بعد كده عندنا طبعا دبان او ناموس في مكان فيه زرع بيبقى مضايقنا جدا. هنجيب مية من حنفية ونحط عليها نص كوباية خل او 3 معالق خل، وهنحط عليهم اي مسحوق، ويفضل مسحوق الغسيل. انا بحط مسحوق غسيل العادي، عارفينه آه، البودر مش السائل يفضل يعني. بحطه كمان اي مكان بقى فيه زرع فيه دبان كتير، تحطيه كده على جنب، هتلاقي كل الدبان نزل في قلب الحاجة اللي انت حطاها دي. ممكن نحطها كده او ممكن نجيب ازازة ونحطها فيها بالشكل اللي انت شايفاه ده، ونحط فيها من فوق علشان ينزل الدبان من فوق. شايفين؟ نحطها بقى اي جنب كده هتلاقوها نزلت كل الدبان في قلبها. لو عندك سلكة ومعلقة سيليكون او خشب، تعالوا اقولك الفكرة دي، لفيها كده على الايد بتاعة المعلقة او اي حاجة عندك كده تكون رفيعة، ودخليها بقى، اغسلي بيها ازايز، اغسلي بيها اي حاجة مش ايدك بتدخلش فيها، هتبقى فكرة حلوة جدا وتغسلي بيها بكل سهولة. لو الفكرة عجبتك صلوا على النبي في الكومنتات. اللانش بوكس بتاعنا اللي انتوا شايفينه ده اتكسر، تمام. وجبت بقى كده غطا ازازة مية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بس يفضل يكون انت ماسكاها بحاجة تانية عشان ما تتلسعيش، يعني تكوني ماسكاها بحاجة بعيدة عن ايدك يعني. ده بصوا ده روزماري نقعاه في مية، وده حلو جدا للشعر. بتنقعيه ليلة كاملة، وبعد كده بتاخدي روزماري اخضر من عند العطار، اي حاجة بتجيبيه، تحط منه معلقتين 3 في لتر مية وتنقعيه ليلة بحالها، من الصبح من بالليل للصبح، وتصفيه بيبقى بالشكل ده. بعد ما تسيبيه ليلة كاملة بيبقى اللون ده. بتبخي بقى كده، تجيبي بخاخة وتحطيه في قلب على شعرك على فروة الراس، حلو جدا للناس اللي عايزة شعرها يطول، بجد خطير جدا. هنصفيه على قد ما نقدر علشان البخاخة بتاعتنا ما تبص. ممكن تصفيه بمصفى، وممكن تصفيه كمان بشاشة عشان ما يبقاش فيه اي حاجة. جربوه حلو جدا بجد بجد بجد، خطير في تطويل الشعر. الروزماري او اكلين الجبل هو نفس الاسم، بس في بلاد تانية بتقول عليه روزماري، وفي ناس بتقول عليه اكلين الجبل. يا رب تكون كده بقى فاتكم، ولو عجبكم افكاري او فكرة واحدة من الفيديو صلوا على النبي في التعليقات، تمام. انا هحطه بس في قلب بخاخ، وتبخي بقى على شعرك، بس تدلكيه صبح وليل صبح وليل، تمام. لازم بالصبح وبالليل يا جماعة، الصبح وبالليل، وبيقعد في التلاجة مدة اسبوع. عندي هنا علبة الكاتشب خلصت، منرميهاش طبعا، مفيش حاجة تترمي. هنجيب كده بضاية، واللي مش حابب بيض ممكن يشيل البيض ما يحطش بيض خالص. خلاص، رشة طبعا فانيليا عليه، لو هتحطي بيض حطي فانيليا، لو هتعمليه مالح تحطيه فلفل اسود، معلقة طبعا سكر صغيرة، ومعلقتين زيت،
وكمان معانا 5 معالق دقيق، او كوباية دقيق او نص كوباية دقيق حسب ما انت عايزة، ومعاهم رشة من البيكنج باودر، رشة صغيرة من البيكنج باودر، وممكن لبن او ممكن مية، نص كوباية مية او نص كوباية حليب. لو مش حابين تحطوا لبن ما تحطوش لبن، حطوا مية. هو اللبن هو الحليب يا جماعة. بس كده ترجي الازازة وتعملي احلى بانكيك بالطريقة دي، سهلة وبسيطة، واستغلينا الازازة في حاجة جميلة جدا. جربوها هتعجبكم. انا عملت كذا كذا واحدة، بس ايه، حبيت اوريكم بس اول واحدة واكمل انا بعد كده. طعمه جامد. اللي بيحب بانكيك يعملوا كده بطريقة حلوة جدا. اللي بيحب البطاطس يجي بقى يعمل الفكرة دي حلوة جدا. هتجيبي شيش طاووق وتحطي البطاطساية جواها كده وتقطعيها بالشكل اللي انت شايفاه ده. تمام. الرخامة نضيفة وغسلاها ونضفاها يا جماعة، ممكن تحطوها على طبق وتقطعيها بالشكل اللي انت شايفاه ده. بس لازم تحطوها في مية دافية عشان تتفرد معاكم بالشكل ده. حطوها كده ربع ساعة نص ساعة عشان تتفرد معانا، تبقى كده، وتحمريها في الزيت وتبقى معاكي احلى بطاطس. شكلها وطعمها جنان. ترش عليها بقى البهارات اللي انت عايزاها ومقرمشه. ممكن تنقعيها في ميه وخل تطلع معاكي مقرمشه جامد. السر في الخل والميه الدافيه للبطاطس قبل ما تتحمر. معانا الفكره الاساسيه. لو عندك بقى قطرة اوعي ترميها. هنعمل معاكم دلوقتي الفكرة الأساسية بتاعت الفيديو، وهي انك لو عندك القطرات دي هنستغلها في ايه. هتجيبي كده واحدة مثلا يكون عندك تعمليها زيت لو ما عندكيش زياتة للمكنة، لو عندك مكنة خياطة مثلا وتزيتي بيها المكنة بتاعتك. تمام بالشكل ده. لو ما عند لو ما عندكيش مكنه هنستخدمها في ايه هقول. عندك هنا قطره، بس دي قطره فانيليا. لو عندك اي قطره مش لازم تكون بتاعه اكل يعني، بس دي بتاعه فانيليا، فاستخدمتها في حاجه حلوه جدا. انك تحطي صابون سائل اي نوع بتاع الايد او اي كان، تحطي مليها وتديها معاكي للأطفال وهم رايحين المدرسة أو رايحين الكلية أو رايحين الشغل أيا كان، أو رايحين المستشفى لا قدر الله. تحطها لهم في شنطتهم وتاخديها. دخلوا حمام يغسلوا ايديهم، قبل الأكل يغسلوا ايديهم بكل سهولة. فكرة جميلة جدا. تشطف في ايدك على طول أي مكان فيه مية كده. عندنا حاجة لما يكون عندنا فول او اي حاجة ايا كانت عايزين نفكها بسرعة، هتجيبي حلة زي ما انت شايفة وتسخنيها على النار تدفيها وتغطيها كده. دفي الحلة على البوتاجاز وحطي الكيس جواها وسيبيها 5-7 دقايق، هتلاقيها فكت معاكي بكل سهولة. معنا افكار كتير. لو لسه مكملة معايا متنسيش اللايك للفيديو والاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله.